نزل عالم الآثار الإنجليزي الخواجة كارتر السلالم ال16 اللي اكتشفها عمال الحفر عند الركن الشمالي لمقبرة رمسيس السادس. في نهاية السرداب ظهرت أختام مقبرة سليمة محدش مسها قبل كده، وعن طريق أجنم شاكوش فتح كارتر فتحة صغيرة في الركن الشمال فوق الباب، ودخل إيده بشعلة لهب علشان يشوف جوه فيه إيه، وظهرت عليه الدهشة الشديدة. سأله الممول بتاعه: أنت شايف حاجة؟ فقال له: أيوة، حاجات كتير عجيبة مدهشة. يا ترى شاف إيه؟ ومقبرة إيه اللي بيتكلموا عليها؟ تعالوا نجيب الموضوع من أوله علشان نعرف بالظبط إيه اللي حصل وقد إيه كان أعظم اكتشاف عرفه العالم. بس الأول، لو بتشوفنا عن طريق فيسبوك أو يوتيوب، تابع قناتنا وفعل التنبيهات علشان تبقى معانا دايما. أنا طارق الشافعي، وإنت دلوقتي في ضيافة قناة وقال الراوي. On the opposite side of the Nile River, in the lobby of the historic Winter Palace Hotel, Howard Carter posted the first public notice of the discovery by him and his patron, Lord Carnarvon, of the almost intact tomb of the young pharaoh Tutankhamun. صدفة عجيبة هي اللي جمعت بين أطراف الموضوع. في صيف عام 1908 لورد إنجليزي غني جاء مصر بعد نجاته من حادثة خطيرة عملها بعربيته أثرت على صحته بشكل كبير، فقال يدور على مكان دافي من غير رطوبة يقضي فيه كام شهر، وكان اسمه اللورد كارنيفون. زار مكتب مسيو جاستن ماسبيرو مدير مصلحة الآثار في مصر في الوقت ده علشان يقول له قد إيه هو مهووس بالآثار الجميلة اللي شافها في الأقصر، ويكلموا شوية عن المليونيرات الأمريكان اللي قابلهم بيعملوا حفريات في وادي الملوك والبر الغربي والدير البحري، بيطلعوا كنوز من خيرات الأرض وبياخدوها هناك على بلادهم. قال كمان إنه على استعداد لتمويل أي رحلة استكشاف، شرط إن اللي يقوم بيها يكون راجل خبير مش هاوي وأمين في نفس الوقت، لأنه هيسيب له الموضوع ويروح على بلده مش هيقعد معاه. فقدم له ماسبيرو مكتشف ورسام وعالم آثار إنجليزي كان بينقب في وادي الملوك من 1890، يعني داخل في حوالي 20 سنة وقتها. كان ده العالم هاورد كارتر اللي كان قبلها بشوية بينقب في البر الغربي لحساب مليونير أمريكي اسمه تيودور ديفيد. كمان سبق واكتشف قبل كده مقبرة الملكة حتشبسوت في الدير البحري عام 1899 وبعض الاكتشافات التانية لحساب مموله الأمريكي. وبعد ما سمع اللورد الإنجليزي من كارتر عن اكتشافاته وخططه، ولأن كارتر كمان كان كلمه عن اكتشافه من فترة لبعض الأواني الفخارية وبعض اللوازم الجنائزية في مقبرة متواضعة بتحمل نقوش باسم توت عنخ آمون، استغرب جدا وقال إن دي لا يمكن تكون مقبرة ملك، وبدأ يخطط للبحث عن المقبرة. ازداد حماس اللورد الإنجليزي واداله مبلغ كبير علشان يستأنف عمليات الحفر والتنقيب من جديد بعد ما كان توقف لفترة بسبب المادة. ومن جديد بدأ كارتر يستأنف الحفر في منطقة وادي الملوك في البر الغربي في الأقصر، ولكن اضطر يوقف نشاطه من جديد سنة 1914 لظروف الحرب العالمية الأولى. الوقفة دي استغلها كارتر في رسم مسح شامل لمنطقة وادي الملوك علشان يقدر يحدد فين المناطق اللي محدش حفر فيها قبل كده. رجع واستأنف الحفر من جديد بعد انتهاء الحرب عام 1918 لغاية ربيع عام 1922. اكتشف خلال السنين دي ان هو حفر ونقب في اماكن كتير جدا، استهلك فلوس وطاقة بشرية، ولكن مع الأسف مفيش أي نتيجة من اللي حصل ده. أغلب الحاجات اللي لقاها إما كانت مقابر فاضية سبقوه لها لصوص المقابر سواء بتوع زمان أو بتوع دلوقتي، بعض الأواني الفخارية والتماثيل الصغيرة، حاجات كده مش على قيمة توقعاته أو على قيمة اللي صرفه مموله الإنجليزي، واللي لما عرف بالنتيجة دي أعلن كارنيفون فقدانه للأمل، طلب من كارتر إنهاء أعمال التنقيب بتاعته، ولكن كارتر طلب فرصة أخيرة، وأمام إصراره وإلحاحه قال له مموله قدامك سنة واحدة بس ودي فرصتك الأخيرة، وسابه وسافر على لندن. واختار كارتر لفرصته الأخيرة إن هو يحفر قرب مقبرة رمسيس السادس. استطاع إن هو يحفر مثلث صغير على الأرض محدش نقب فيه قبل كده. بدأ يزيل مجموعة من الأكواخ والعشش كانت العمال بتستخدمها في الراحة والمبيت ويحفر تحتها. اكتشف إن أرضية المكان بالكامل من الحجر الصوان،
وده معناه احتمال كبير وجود مقبرة تحت. وبيحكي كارتر في مذكراته عن صباح يوم الاكتشاف، بيقول ان هو كان راكب الحمار بتاعه ورايح للموقع، فقالوا له العمال ان هم لقوا 4 درجات سلالم نازله لتحت. تحمس كارتر، طلب منهم الاستمرار في الحفر. قبل حلول الليل كان العمال كشفوا عن 16 درجة سلم وباب حجري عليه رسم لابن آوى و9 من الأسرى المتكتفين، ودي كانت صور شائعة لأختام وادي الملوك. ولما كانت الأختام والنقوش سليمة، ازداد يقين كارتر إنه أمام اكتشاف كبير وهتكون مقبرة سليمة مش منهوبة زي اللي لقاهم قبل كده. وعلى طول أمر كارتر بإعادة ردم المدخل. رجع للأقصر بسرعة علشان تاني يوم يبعت تلغراف بيطلب فيه من مموله إنه ينزل مصر في أقرب فرصة، لأنه عثر على اكتشاف هام. وبالفعل بيوصل اللورد كارنيفون في مصر يوم 23 نوفمبر. تاني يوم بيتم تنظيف مدخل المقبرة من الحجارة من جديد، واللي استغرق يوم كامل. تاني يوم بينزل الجميع وبيتم تصوير أختام الباب قبل ما بيتم كسره. بيظهر بعد كده سرداب منحوت في الصخر طوله حوالي 7 متر ونص. لقوا فيه بعض المشغولات والأواني من الألاباستر كانت متكسرة ومرمية على جنب. استنتجوا إن دي كانت محاولات قديمة لاقتحام المقبرة، لكن تقريبا الحرامية وقفوا هنا ما كملوش. رفعوا الحاجات دي، وتاني يوم وصلوا لباب من الحجر عليه أختام مدينة الموتى وأختام تانية باسم الفرعون توت عنخ آمون. وبدأ كارتر يعمل فتحة في الجنب الشمال من فوق الباب، وعلى ضوء الشعلة اللي دخلها في الفتحة تأكد إنه لقى مقبرة سليمة محدش فتحها قبل كده. بدأ كعالم أثري إنه يتخذ إجراءات إعلان الاكتشاف. طلب توفير حراسة شديدة من شرطة الأقصر، وأمر بردم المدخل مرة تانية. بعت واحد من طرفه للقاهرة علشان يعمل باب حديد ضخم للمقبرة. وبدأ يراسل متاحف الآثار في أمريكا وإنجلترا، أصدقائه من الأثريين وخبراء الإيجيبتولوجي والصحف ووكالات الأنباء، استعدادا لإعلان الاكتشاف لجميع أنحاء العالم. This is the Gaumont British News, presenting the world to the world. وطبعا طار الخبر في كل أنحاء الدنيا. بدأ كارتر يتصرف في المقبرة وكأنه صاحبها. طلب من الصحفيين وأي مسؤول ينوي الحضور والزيارة إن هو ياخد إذن مسبق منه شخصيا. كمان منح ممول الحفر اللورد كارنيفون صحيفة التايمز البريطانية وحدها حق تغطية الاكتشاف دونا عن أي صحيفة تانية. في نفس الوقت اتخذ المتحف المصري ومصلحة الآثار المصرية الإجراءات الكاملة لحماية حق البلاد في الكنز المكتشف على أراضيها. طلب ممثلين المتحف المصري من كارتر تسليمه كل محتويات المقبرة بالكامل للمتحف، مع احتفاظ كارتر ومموله بحقهم ونسبتهم في الآثار المكتشفة، واللي برضه هيحددها المتحف بعد فحص محتويات المقبرة بالكامل. ووصل للأقصر من متحف متروبوليتان للفنون في نيويورك المصور الفوتوغرافي هاري بيرتون، واللي كان بيصور كمان لحساب جريدة تايمز. كمان خبير اللغة المصرية القديمة ألان جاردنر، العالم المعروف جيمس هنري بريستيد مؤلف كتاب فجر الضمير، والعالم الأثري آرثر ميس، وكمان الرسامين هول وهوستر يعملوا اسكتشات يدوية سريعة للاكتشاف الكبير. وفي لندن تولى اللورد كارنيفون مهمة الإعلان عن الكشف بالتعاون مع صحيفة تايمز البريطانية. رجع الأقصر تاني مع بنته الليدي إيفلين هيربرت. تحدد يوم 17 فبراير عام 23 علشان يفتحوا المقبرة بالكامل. حضر من الحكومة المصرية وقتها سعادة عبد الحليم باشا سليمان كان وزير الأشغال العامة، ميسي لاكو مدير مصلحة الآثار المصرية، وألفريد لوكاس مدير مصلحة الكيمياء، مستر أنجلباخ مفتش عام مصلحة الآثار وجه إبلي، ده غير صحفيين ومراسلين أجانب ومصريين. المهم انتهينا على قايمة من 22 فرد تقرر حضورهم الحدث العظيم. وبعد كسر العمال للباب الرئيسي كان كارتر أول شخص يدخل المقبرة بعد ما اتقفلت لأكتر من 3200 سنة تقريبا. بيحكي في مذكراته إن هو لقى حاجات كتير في الغرفة الأولانية كانت مرصوصة باستعجال وبدون نظام، لكن ادتنا فكرة كاملة إزاي كان بيتم تجهيز القبر الملكي بمستلزمات الحياة اليومية لصاحب المقبرة، زي مثلا التماثيل الشخصية والملابس والمتعلقات والإكسسوارات، الأساس الجنائزي والمنزلي، المعدات الحربية زي العجلات والسيوف والحراب والدروع
كمان التماثيل للآلهة المختلفة بأشكالها الجنائزية حتى المأكولات والمشروبات. بدأ كارتر واللي معاه في تثبيت الأنوار في أماكن عديدة ورسم سكتشات وتصوير محتويات المقبرة بالكامل. كمان حط أكواد وأرقام على كل محتوياتها اللي لقاها في الغرفة علشان الجرد. ومع خروج أول قطعة من المقبرة في 1 ديسمبر عام 1922 أقام كارتر مؤتمر صحفي حضروا فوق 100 شخص ما بين صحفيين ومراسلين ومصورين من جميع أنحاء العالم. تولى كارتر بعد كده الإشراف على خروج محتويات الغرفة الأولانية وتشوينها في أماكن تانية عليها حراسة شديدة، لزوم تصويرها وترميم التالف منها بمعرفة خبراء متحف متروبوليتان. بيحكي محرر مجلة اللطائف المصورة إن الصحفيين أجروا كل المراكب والسفن الشراعية اللي كانت في القاهرة علشان يسافروا بيها الأقصر، طبعا لما ما لقوش تذاكر في رحلات القطر اللي كان طالع الصعيد. كمان أنشأت الحكومة المصرية مكتب تليفون وتلغراف جديد في الأقصر علشان يلاحق على عمليات إرسال الأخبار لجميع أنحاء العالم. الأقصر كلها أيامها ما كانش فيها إلا فندقين 2 بس، طبعا الغرف كلها انشغلت. اضطروا إن هم يبنوا مجموعة من العشش والخيام في جنينة الفندق وبعض الأماكن الملحقة علشان يقدروا يسدوا على الهجوم البشري الكبير اللي حصل على مدينة الأقصر. المهم، وبعد الانتهاء من فهرسة وجرد محتويات الغرفة الأمامية بدأوا يدوروا على غرفة الدفن، واللي ما كانتش ظاهرة خالص في بادئ الأمر. اكتشفوا غرفة تانية ملحقة بالغرفة الأمامية كان فيها مزيد من الكنوز. ابتدوا إن هم يفهرسوها ويطلعوها بره المقبرة. استغرقت عملية استخراج الكنوز من الغرفة الأمامية والملحقة حوالي 7 أسابيع كاملين قبل ما يدخلوا غرفة الدفن. وفي إبريل عام 23 رجع اللورد كارنيفون الممول للقاهرة. هناك اشتد عليه المرض ومات بتأثير حمى غريبة. يليه عالم الآثار الأمريكي آرثر ميس بعد غيبوبة طويلة مجهولة السبب. المليونير الأمريكي جورج جي جولد المهتم بالآثار المصرية واللي جه الأقصر مخصوص علشان يشهد الحدث ويكون من أوائل الناس اللي تدخل المقبرة، أصابته حمى شديدة ومات. رجل الصناعة الأمريكي جويل وول واللي برضه جه علشان يشهد افتتاح المقبرة، أصابته حمى وهو في طريق العودة لبلاده ومات. قبل حلول عام 1925 كان 15 شخص من ال 22 شخص اللي شهدوا فتح مقبرة توت عنخ آمون ماتوا جميعا في ظروف غامضة عجز الأطباء على تشخيصها. أغلبهم مات بحمى وهذيان لأسباب مجهولة، وده اللي خلى الصحافة أيامها تروج لأن الناس دي أصابتها لعنة الفراعنة، في حين إن كارتر اللي كان قايم نايم في المقبرة تقريبا مات في بلده وعلى سريره موتة طبيعية جدا في مارس عام 1939 عن عمر يناهز 64 سنة، قضى تلتينها بحث وتنقيب ومعيشة بين الآثار المصرية. وفي فبراير عام 24 يعني بعد أكتر من 1.5 سنة من اكتشاف المقبرة رجع كارتر من لندن علشان يستأنف عمليات استكشاف باقي المقبرة. لغاية دلوقتي ما كانوش لسه دخلوا غرفة الدفن، واللي فتحوها ودخلوها بالفعل يوم 15 فبراير فوجئ الجميع ان ارضيتها نازلة حوالي متر عن ارضية الغرفة الرئيسية. بدأوا الجميع يدخلوا غرفة الدفن. بيحكي كارتر عن سقف الضريح انه كان من الذهب الخالص وكان ضخم جدا بالنسبة لحجم الغرفة، وانه ما كانش متأكد لسه هل هيلاقي جوه مومياء الملك سليمة ولا منهوبة، لغاية ما لقي ختم جديد معمول من حبل ملفوف بيؤكد ان كل شيء سليم. تم فض الختم ودخل الجميع علشان يلاقوا غرفة الضريح بتحتوي على صندوق كبير، جواه صندوق تاني، جواه صندوق تالت، جواهم تابوت حجري كبير، ولقوا جواه تابوت خشب تاني، وجوه التابوت تابوت تالت، جوه التابوت تابوت رابع. كان عليهم الحرص الشديد في التعامل معاه لأنه محاط بغلاف من الذهب ومطعم بأحجار كريمة غاية في الروعة. وجوه الحاجات دي كلها كانت مومياء الملك تستقر في سلام وعليها كامل زينتها والقناع الذهبي الشهير اللي يعتبر من أقيم القطع الأثرية على مستوى العالم. ومع ضيق حجم الغرفة الثانية كانت عملية رفع التوابيت دي غاية في المشقة، لكن في النهاية لقوا مومياء الملك سليمة. بيوصف كارتر اللحظة دي بيقول: حينها شعر الجميع أننا في حضرة الملك المتوفي وعلينا أن نظهر له جروب الاحترام. وفي 17 نوفمبر عام 25 وبعد حوالي 3 سنين من الاكتشاف
انتهى كارتر من استخراج محتويات غرفة الدفن، بدأ يدخل هو واللي معاه غرفة الكنز الملحقة بغرفة الدفن، واللي لقى فيها حوالي 2000 قطعة أثرية تم جرد محتوياتها وفهرستها وتنظيفها. انتهوا من ده بعد حوالي سنة في 24 أكتوبر عام 26، وفي 10 نوفمبر عام 30 خرجت آخر قطعة أثرية من المقبرة، يعني بعد حوالي 8 سنين من اكتشافها، علشان تستلمها مصلحة الآثار وتعدها لاستقبال الزائرين اللي جم من جميع أنحاء العالم يتفرجوا على مقبرة الملك الذهبي ويزوروا المتحف المصري علشان يتفرجوا على مقتنياته. ومن أظرف ما كتبته الصحافة المصرية عن اكتشاف مقبرة توت عنخ آمون اللي كان على غلاف مجلة اللطائف المصورة في عددها الصادر بتاريخ 22 يناير عام 23 بعنوان منظر داخل مدفن توت عنخ آمون في الأقصر، بتقول فيه إن المنظر المصور داخل الغرفة الأولى لمدفن توت عنخ آمون صور بناء على معلومات ورسومات ومذكرات أعطاها اللورد كارنيفون مكتشف المقبرة مع صديقه كارتر، وأول من دخلها كان مصور مجلة التايمز الإنجليزية، وهي صورة لأهم ما يرى في هذا المدفن العجيب، ونعني به الحجرة التي لا تزال مقفلة والتي يظنون أن جثة الملك محنطة في داخلها، وسوف يشرعون في فتحها بعد نقل ما في غرفة من آثار، وعلى جانبي الباب المقفل تمثال حارسان له بالحجم الطبيعي يظن أنهما للملك، وهما من الأبانوس المصفح بالذهب. وقد وصلنا من مصورنا في الأقصر طائفة من الصور لنقل كنوز الغرفة الخارجية ولزيارة مليونير أمريكي للمدفن، ومما يسرنا إثباته أن الجرائد المصرية ستعطى التفاصيل والمعلومات كما تعطى للجرائد الإفريقية بدون مقابل، ولكن مما يؤسف له أن الحكومة المصرية لم تذكر شيئا عن الصور الجاري تصويرها داخل المدفن بواسطة رجال كارنيفون، والتي احتكرتها جريدة التايمز لتنشرها على قرائها الإنجليز ولا سبيل للصحافة المصرية المصورة إليها. فما قول حكومتنا في هذا؟ وهل هذا من العدل؟ وطبعا محدش من الحكومة المصرية وقتها علق على النقطة دي، عملوا كأنهم ما سمعوش حاجة. زار المقبرة وقتها عديد من السياسيين والمشاهير في مصر والعالم، منهم الملك فؤاد ملك مصر في الوقت ده، ورئيس الوزراء يكن باشا، عبد الحليم باشا سليمان وزير الأشغال، وقائد الجيش المصري وقتها السير لي ستاك، مديرية الأقصر فهمي بيه جويد، ده غير كتير من ملوك وزعماء العالم. وكانت أشهر حدث عالمي وقتها، الترند بتاع وقتها يعني. بيقول كارتر انه استلم رسائل عديدة لناس في اوروبا وامريكا بتطلب منه الحصول على حفن التراب من موقع الحفر مقابل مبلغ كبير، وبدأ رجال المتحف المصري يخلوا دور كامل فيه لعرض مقتنيات المقبرة، واللي بلغت حوالي 5300 قطعة أثرية ما بين تقايل ورفايع، وده اللي علّى من تصنيفه وقيمة معروضاته على مستوى متاحف العالم. ولكن بعد فترة لقينا كمان بعض المحتويات الإضافية بتظهر في أماكن تانية في العالم، أهمها متحف متروبوليتان في نيويورك، المتحف البريطاني، ومتحف برلين، ومتحف اللوفر في باريس. كمان لجأت بعض المتاحف التانية إلى بناء ماكيت بالحجم الطبيعي للمقبرة، مرصوص فيه الأدوات واللوازم بتاعتها بالشكل اللي ظهرت عليه يوم الاكتشاف، علشان تتيح لزوارها إن هم يعيشوا لحظة الاكتشاف ويزوروا المقبرة في بلدهم من غير ما يضطروا إن هم ييجوا هنا مصر. وبعد أكتر من 50 سنة على وفاته، أشار حفيد مستر هاورد كارتر في حوار لأحد الصحف الإنجليزية عام 1990 إنه لقي في بدروم بيت العيلة في لندن حوالي 300 قطعة من الرفايع من محتويات مقبرة توت عنخ آمون، أخذهم كارتر لنفسه، طبعا علاوة على نسبته اللي تقاسمها مع مموله الإنجليزي من المتحف طبقا للاتفاق. وعلى الرغم من ان الملك توت عنخ آمون ما كانش له اي اهمية تذكر او انجازات في التاريخ المصري،
فهو حكم مصر وهو عنده 9 سنين تقريبا، ومات قبل ما يتم عامه ال 18. وفي أدلة كبيرة عند بعض الأثريين إن هو مات مقتول في الوقت ده. كمان هو يبقى ابن الملك أمنحتب الرابع المعروف باسم أخناتون، واللي تولى الكهنة في عهده استعادة السيادة الروحية ليهم بعد ما أخدها منهم أبوه الملك أخناتون طوال فترة حكمه. رجعوا تاني للعاصمة طيبة بعد ما كانت في أخيتاتون، ورجعوا عبادة الإله أمون. طمسوا كل ما يتعلق بديانة الملك أخناتون، يعني كان الملك توت ده مجرد واجهة بيسيطر الكهنة من خلالها على الأوضاع من جديد. لكن بتيجي شهرته الحقيقية من إنه صاحب القبر اللي وصل إلينا بصورة سليمة، أعطانا فكرة كاملة إزاي كان بيتم الدفن في عصر الدولة الحديثة، إيه نوعية الأشياء اللي بيتم دفنها مع صاحب القبر، كمان إزاي كانت المومياوات بتبقى في التوابيت بتاعتها بكامل زينتها الملكية وثرواتها المقدسة. من فترة نشرت قناة ناشونال جيوغرافيك فيلم وثائقي عن الفرعون توت عنخ آمون، قالت فيه إنها توصلت إلى رسم تخيلي ليه، وإنه كان بيعاني من بروز في أسنانه، عنده ضب يعني، وإنه كمان كان أعرج لعيب خلقي في رجله الشمال. وعلى الرغم من إن الفيلم بيقدم بعض الأدلة على الكلام ده عن طريق تحاليل الدي إن إيه، لكن الموضوع ده ما زال محل جدال ونقاش بل ورفض من كتير من الأثريين في مصر والعالم، واللي بيؤكدوا إن تشريح جثة الملك نفى كتير من اللي اشتمل عليه تقرير ناشونال جيوغرافيك. ولأن شهرة الاكتشاف كانت عالمية مش بس على الصعيد المحلي، غطى الخبر على أحداث عالمية هامة، أهمها زحف موسوليني على روما، تكوين أول حكومة فاشية، إعلان مصطفى كمال أتاتورك الجمهورية في تركيا، اغتيال الفيلد مارشال البريطاني السير هنري ويلسون، إعلان قيام اتحاد الجمهوريات السوفيتية وقيام جمهورية بولندا. كل الأخبار دي كانت بتيجي بعد أنباء الاكتشاف الكبير اللي زحف على الصحف الأولى في أغلب صحف العالم ولفترة طويلة. كمان ألهم الحدث عدد من فنانين العالم لبعض أعمالهم. ظهرت بعض أغاني الجاز ومقطوعات الموسيقى في أمريكا بتحمل اسم الملك توت، إلى جانب موضة الملابس والإكسسوار والمستوحاة من قلائد وحلي الملك الصغير. حصلت كمان أكتر من خناقة بين شركات ومؤسسات تجارية في أمريكا تحتكر براند الملك توت لمنتجاتها. كمان صدرت عديد من الكتب بتحكي بالتفصيل قصة الاكتشاف الأثري الكبير، وبتعتمد أغلبها على تفاصيل كتير مش مذكورة في مذكرات كارتر واللي نشرها في لندن عام 1930. وفي مصر ظهر كتير من الكتب بتتكلم عن الكنز، أهمهم عدة كتب للدكتور زاهي حواس، آخرهم صدر عام 2019 بيذكر فيه تفاصيل إضافية لعمليات الاكتشاف الكبير وبعض الخبايا عن حياة الملك الشخصية. وأغلب الصور المتداولة حاليا لعملية الاكتشاف من تصوير المصور البريطاني هاري بيرتون. تولت صحيفة الديلي ميل البريطانية تلوينها وإعادة نشرها من جديد في عام 2012 بمناسبة مرور 90 سنة على اكتشاف المقبرة. وعلى الصعيد السينمائي أنتجت هوليود عدد من الأفلام بتحكي عن كنز توت عنخ آمون، آخرهم فيلم لعنة مقبرة توت عنخ آمون عام 2012. كمان قدم التلفزيون الإنجليزي عام 2016 مسلسل باسم توت عنخ آمون من 4 حلقات بيحكي بالتفصيل قصة الاكتشاف. يمكن ده من أفضل الأعمال فنيا وتاريخيا اللي بتحكي قصة الاكتشاف بشكل أقرب ما يكون للواقع. وعلى الصعيد المحلي أنتج التلفزيون المصري فيلم البحث عن توت عنخ آمون عام 97 للمخرج يوسف فرانسيس، واللي مع الأسف كان من أقل الأعمال الفنية والدرامية اللي بتتكلم عن الحدث الكبير. أنا عن نفسي بقول نعتبره كأن لم يكن، ونطالب مخرجينا وصناع السينما إن هم يقدموا إنتاج ضخم يكون على مستوى الحدث فنيا وتجاريا. لو عجبتك الحلقة وأضافت إلى معلوماتك التاريخية، ما تنساش تتابع قناتنا وتفعل التنبيهات علشان يوصلك كل جديد. تابع كمان حساباتنا على مواقع التواصل الاجتماعي واللي هتلاقوها لينكاتها تحت في الديسكريبشن. بنرحب دايما بمناقشاتكم وآرائكم ونستمتع بالرد عليها. استنونا في حكاية جديدة. وقال الراوي.